سلام guys، كيما نقول انايا green screen في البنين. راكم تشوفوا هذه اللي في هدايا green screen في البنين، يعني les réglages ما راهمش سوا سوا. بصح هذا هو الهدف تاع la vidéo تاعنايا. لو كان نقول لكم باللي راني ندير لكم في هذه la vidéo ومورايا حيط normal، ما كانش green screen، وال qualité تاع الميكرو فانيك راهي شابه بزاف، ما كاش ال noise كذايا. علاش؟ فانيك بهذا ال logiciel Nvidia بدلت حياتنا en tant que youtubeur ولا streamer. درت لنا هذا ال logiciel اسمه Nvidia Broadcast، وهو اللي نحن لكم المقدمة تاعكم، اللي راني راح ندير لكم المقدمة تاعو اليوم. راح يفيدكم بزاف en tant que youtubeur، en tant que streamer، ولا بالك نتوما راكم حابين نحن نديرو des montages vidéo ولا. تبع مليح وسلام. تشيك. هيا guys، كيما راكم تشوفوا هنايا دخلت لكم direct في ال logiciel تاعنا تاع streaming. انا personnellement نخدم ب Streamlabs OBS، وال logiciel تاعنا Nvidia Broadcast هذايا راح ندير لكم ال link في ال description تاعو. c'est le dernier logiciel اللي خرجته Nvidia مع la sortie تاع les 3000، la série 3000 هذيا. C'est un logiciel vraiment يعاون les streamers و les youtubeurs باش يوبتيميزيو la qualité تاع ال son وتاع la vidéo وتاع l'image وكدايا، فهمت؟ donc هنايا نبدا لكم surtout كيما نقولوا باش يهمني انايا. انا عندي éclairage مليح كيما نقولوا، عندي وحده Elgato Key Light. راكم تشوفوا باللي ال green screen تاعي خارج مقي بزاف. voilà هنايا راني مداير كيما نقولوا في ال logiciel هنا كاميرا. ال logiciel مازالو بيتا مع كل حال، فهمت؟ Redémarrer la résolution de la caméra كذا ما تهمناش على كل حال. هذه هي voilà، هذا هي le point de vue caméra. هدايا رانا نخدمو ب la HD Pro C920، c'est la webcam كيما نقولوا bon marché اللي يخدموا بها la plupart تاع les youtubeurs. Voilà ما نهضروش على اللي يخدموا باسمو ب les appareils photo، ولا حنا نهضروا point de vue webcam. راك تشوف بلي هنايا راني داير suppression de l'arrière-plan. هكذايا راني رديت لكم الحيط اللي راهو مورايا سوا سوا. راكم تشوفوا exactement في Streamlabs خارج لكم الحيط les figurines تاعي، يعني ما عرف ندير les lives وتعرفوا الديكور تاعي. هنايا واش تنجم دير دوكا؟ تنجم exactement تبدل la résolution تاع la caméra، ما تهمناش، خليها في 1080 p باش نخرجوا مقيين سوا سوا. وكي دير floutage تاع ال arrière-plan تبع هنايا، كي دير floutage تنجم تزيد له في ال intensité. Voilà راك تشوف معناتها هكذايا تولي تبان شغل vraiment كيما les professionnels. من اللور la caméra تحسبها راهي مفوكسيا فيك، ما يهمش كاع الديكور من اللور. راك تشوف شغل هذوك les figurines هذوك، قد ما تزيد تفلوتي قد ما la caméra تزيد تفوكسي فيك. وهكذا كي تكون داير webcam وتكون دير gameplay، les gens شغل يتبعوا مليح واش راهو صاري فيك نتايا، ماشي واش راهو صاري موراك. عفسه OP على كل حال. هكذا تنقص ال intensité. هذا هي ال floutage، معناتها ال blurry كيما نقولوا، ترد l'arrière-plan تاعك flou. هذه هي remplacement تاع l'arrière-plan، عفسه stylée بزاف. علاش؟ Par exemple انايا نروح للبيرو تاعي هنايا راني داير فوتو تاع config زعما، فهمت؟ هكذايا ندير كش مكان راني قاعد مع ال config تاعي من اللور كذايا. راك تشوف عفسه vraiment stylée OP بزاف. راك تشوف هذا هي ال Nvidia Broadcast vraiment دار لنا هدا شابه. المهم هنايا تنجم تبدل ال fond d'écran تاعك. En plus de ça هذا ال fond d'écran لو كان تموديفيه في Photoshop وديرو blurry كذايا، تنقص له شغل ديرو ال floutage تاعو تخرج OP as fuck. هذايا c'est ال deuxième point تاعو، suppression تاع l'arrière-plan. واللي هو يهمنا المهم والاهم c'est ال green screen تاعنا كيما راكم تشوفوا مقي بزاف في Streamlabs. راك تشوف même كي تزيد la taille تاع la caméra تبان سوا سوا. راك تشوف ثقابي دخل ال casque يبانو سوا سوا، كي يديا يزغدو تشوف هكذاك شغل واحد الصوالح à peu près بيوض هكذايا. Mais وشنو ما تخسرش ال fond vert تاعك. كي يكون عندك ضو شباب ال fond vert يخرج exactement سوا سوا. Donc هذه هنايا vraiment قاسوها. هذايا c'est le green screen intégré تاع، وهذايا ال cadrage automatique يقادري لك la caméra على حسب راسك. كيما انا بوراس راك تشوف نديباسي شوية سبارت نسي نزغدو هكذايا. راك تشوف la caméra راهي تبع فيك سوا سوا وانت راك قاعد. هذه معناتها كي انت تكون تبوجي بزاف في ال live ولا راك تشوف vraiment عفسه عفسه OP على كل حال. يتبع ال cadrage تاعك كيتو. حنا نخلو suppression تاع l'arrière-plan parce que هي اللي تهمنا بزاف، وهذا هو الحكاية انتيك. كاين هذه العفسة هذه تانيك، هذه فاش مليحة، c'est واسمو c'est le réglage. تاع النويز ريموفال. انا par exemple راني داير ال Focusrite USB تاعي هذيا، ال Focusrite USB هذيا c'est exactement اسمه la carte son تاع الميكرو هذايا تاع ال Audio-Technica تاعي. هنا تنجم عندك effet واحد هو suppression de bruit، معناتها النويز ريموفال، هذاك هو اللي يهمنا بزاف، وال intensité تزيد له. دوك انا par exemple انا حندير لكم هنا record خفيف وين في الميكرو تاعكم تسمعوا هكاك، تشوف فهمت، راك تسمع تقربيعه هذه هكذايا. نديرو enregistrement ونديرو الميكرو هكذا ونشوفو est-ce que يخرج، فهمت، تبع مليح. par exemple نقولو ارمونيكس YouTuber جاي بزاف انتيك وهو هارب بزاف هكذايا. اسمع، ارمونيكس YouTuber جاي بزاف انتيك وهو هارب بزاف هكذايا، هاك تشوف هذيك ما سمعناهاش كاع. voilà تنجم تزيد ال intensité هكذا ال maximum معناتها. نعاودو نديرو un test خفيف، فهمت. ديروا subscribe الارمونيكس، تهلاو فيه، petit like petit partage، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. let's go. اسمع مليح، ديروا subscribe الارمونيكس، تهلاو فيه، petit like petit partage، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. let's go. OP as fuck، هذا هو ال logiciel اللي راني حندير المقدمة تاعو. المهم guys انا نفيدكم كيما نقولوا، اللي راه حاب يدير des records، اللي عنده un PC شوية صاحي وعنده carte graphique مع les Nvidia، ما نعم مانيش عارف اذا هذا ال logiciel Broadcast disponible في كاع les cartes graphiques ولا. انا عندي واسمها، عندي 2070 ال S تاع 8 جيجا ال X Trio تاع MSI، راهي تمشي فيها سوا سوا. راني درت لكم ال test، انا حبيت نوري لكم هذا ال logiciel اكتشفته. المهم guys make sure subscribe، like la vidéo، واللي سياها وخرجت له في ال PC تاعو سوا سوا وراح يخدم بها يقول thank you tonton ارمونيكس وي profiter بحلق كيما نقولوا. هذا ما كان. thank you guys for watching، تهلاو في روحتكم ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. let's go، سلام.